السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة STV صادق TV. أنا اليوم أتحدث معكم عن رقية للعين. الذي مصاب بالعين أو أحدهم في العائلة مصاب بالعين، الرقية مجربة وفعالة وما فيها شيء، وبسيطة جدا، يعني مرة مجربة، وأنا جربتها بنفسي على نفسي وعلى إخواني وعلى بعض أصدقائي عدة مرات ونافعة. فتعلموا وانشروا. وقبل ما نبدأ فأرجو منكم ومن حضرتكم أن تسووا لايك للمقطع وتنشروا هذه المقطع وتشاركوا في قناتي STV. الرقية ما هي؟ الرقية هي 3 آيات من سورة الملك، من في آخر سورة الملك: قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. هذه 3. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. هذه ال3 الآيات من سورة الملك، من آخر سورة الملك، تقرؤون ولكن بطريقة خاصة. يعني اللي نقلني وأعطاني هذه الرقية هو كلمني الرقية بهذه الطريقة، وهذه من تجربته ومن تجربة مشايخهم. فصراحة أنا جربتها بهذه الطريقة اللي هو كلمني ونفعني ونفع الناس، والرقية مرة فعالة مرة فعالة، خرافي، شيء خرافي. الطريقة هي الخاصة. ما هي؟ تأخذ فلفل أحمر جاف، توجد في بقالات وسوبر ماركت، فلفل جاف أحمر كده صغير مدور، فلفل مدور كده، يباع كمان بالكيلو ويباع بالكيس كمان. تأخذه وترقي عليه هذه الآيات بكل حبة 7 مرات، بكل حبة 7 مرات، وتنفخ فيه. وثم المصاب بالعين يأخذ هذه الحبة ويبدأ من أذنه كذا، يعني يسوي حسار على نفسه كذا إلى آخر رجل، ثم من رجله إلى أذن. تماما عرفتم هذا الشيء؟ يعني يبدأ كذا من أي أذن، من اليمين يبدأ كذا ولا ينكسر، لا ينكسر هذه الحبة. ثم إذا قرأتم عليه على كل 7 حبات، على كل حبة 7 مرات هذه الآيات، وتنفخ فيه وتنفخ على المريض. ثم تأخذ هذا الفلفل وتحطه على الجمر، على الجمر نار عشان يكون يتبخر، تمام، يصير بخور. فأنتم تعرفون فلفل يكون دائما حتى في المطبخ لما أنتم تطبخون يكون لهم ريحة قوية جدا، ما تقدر تجلس، ويصير لك كحة وفي مرارة في حنجرتك وفي أذنك كمان. فهذا الشيء إذا أنتم تحطون على الجمرة فما رأيكم؟ يعني يصير خلاص اللي قريب وبعيد، يعني هذه شو اسمه البخور بتوصل إليه الدخان. ولكن الشيء السر هناك، إذا أنتم قرأتم هذه الآيات، قرأتم ونفختم فيه ونفختم على المريض وسويتوا على الجمر، خلاص ما تطلع منهم ريحة أبدا. وبهذا انتهى أثر العين، تمام. وإذا بقي من العين شيء أثره، جرب يوم ثاني بنفس الطريقة، وإذا بقي جرب إلى يوم الثالث بنفس الطريقة، واليوم الثالث تنتهي بإذن الله. مرة مجرب. فهذا شيء تعلموا وتعلموا لأولادكم، وكل واحد يقرأ
منا بهذه الطريقة، ولكن له إذن شرط، يعني اللي هو أعطاني بإذنه. فنحن ما نعرف هذا الشيء. يعني في سلسلة يكون بالاستئذان، بالرقية الخاصة، واحد يكون عامل حقه ويعني يعمل عنده فيعمل ما عنده ثاني، ولكن هذا كلام الله، يعمل عند كل واحد، ولكن للأثر أن تكون مؤثر. فخذ إذن عشان تستأذنوا بالرقية، وإن شاء الله ينفعكم وينفع للآخرين. فأي واحد يبغى يستأذن بهذه الرقية يجينا في الكومنت ويكتب إذن، وإن شاء الله أنا أقول له نعم في الكومنت، وإن شاء الله يرقي نفسه ويرقي غيره. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.